السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. اليوم ان شاء الله غادي تكون في واحد la vidéo بغيت نشارك معكم واحد salade fruits كتجي غزاله وبنينه، وكذلك furry بال fruits تا هو كذلك كيجي غزال وما تياخذش الوقت بزاف وسهل التحضير، وهاد المكونات كيكونوا في اي دار. على بركة الله غنبداو الفيديو. على بركة الله غنبداو. عندنا هنايا furry، كرواسه furry شا، عندنا ثلاثة القطع، وعندنا هنايا ثلاثة ديال البنانات، وعندنا هنايا ال fraise. يعني هنا عندنا furry، banane وال fraise، وغنزينو في الاخر بشوكولا. على بركة الله غنبداو. غنقطعو furry ديالنا. غنبقاو غاديين على هذا الشكل هذا حتى نكملو التقطاع ديالو. بعد ما قطعنا ال furry ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا. دابا غادي ندوزو ال banane. ال fraise ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا بعد ما قطعناه. ال banane كذلك كيجي على هذا الشكل هذا، و furry حتى هو كيجي على الشكل هذا. ودابا تابعوا معنا الطريقة كي غندير. وها هو الشوكولاط ديالنا بعد ما ذوبناه في حمام مريم كيجي على هذا الشكل هذا. شفتوا؟ دابا على بركة الله عندنا هنا ال banane، عندنا ال fraise، عندنا furry، وعندنا الشوكولاط. عندنا اربعة الحوايج. ودابا غنبداو الطبق ديالنا. بسم الله. غنجيبو هذاك furry ديالنا نديروه هنايا. ياك غنجيبو ال banane ديالنا كيجي خطير، ديروه لوليداتكم غيعجبهم بزاف. ويترافقوه مع الليمون مع اي عصير بغيتو. وغنجيبو ال fraise ديالنا حتى هو كذلك كندير ليه على الشكل، نزينوه به من الفوق. ودابا غنزينو بالشوكولاط. وهالاطباق ديالنا كيجيو على هذا الشكل هذا. المهم جربوها وردوا عليا، ما كتاخذش الوقت بزاف وسهلة في التحضير. وبالصحه والراحه. وغندوزو ال fruits الثاني، salade de fruits. عندنا كذلك fraise قطعناه قطع صغيره، وعندنا هنايا تفاحة ونص قطعناها مربعات صغيره، وعندنا هنايا جوج بنانات قطعناهم على هذا الشكل هذا، يعني قطع صغيره. وعندنا هنايا كاس عنبة ديال الليمون مع مرش، وعندنا هنايا دانون vanille، وعندنا هنايا معلقه كبيرة ديال سنيده. وعلى بركة الله غنبداو. غنجيبو واحد le bol غنديرو فيها ال fraise ديالنا، وغنديرو فيه ال banane والتفاح، يعني ساهله ما كتاخذش وقت بزاف. غادي نديرو كاس ليمون وغنديرو دانون ديالنا، غنخلطو العناصر كامل. كيجي على هذا الشكل هذا، خاص العناصر كلها تتخلط. كنجيو كنديرو السنيده بحال هكا، كنعاودو نخلطو كذلك بحال هكا. صافي السنيده اللي بقات كنخلوها كاملة، نزيدو نخلطوه ونخلطوه مزيان باش السنيده وداك الليمون يدخل في الروي ديالنا. صافي وغنجيبو الكيسان ديالنا باش نديرو فيه الخليط. وها الاطباق ديالنا كيجيو على هذا الشكل هذا، وبالصحه والراحة.